اليوم في هذا الجو الحلو المشي في مثل هكذا أجواء لا يمكن أن توصف. بالحقيقة فرد شيء رهيب جدا، كلش حلو لأول مرة أشوفه في هذه الأجواء وفي هذه الغابات وفي هذه البحيرة الجميلة جدا جدا التي لا يمكن وصفها، كلش حلو. واحد سبحان الله بقى، شلون جمال، شلون مناظر حلوة، شلون بحيرة حلوة. اروح اشوف شلون اكو مكان واحد ينزل ويشوف. بحيرة حلوة تقع في مدينة شارلي، مخصصة فقط لصيد الأسماك، التمتع في عملية صيد الأسماك في هذه البحيرة.
شنو هالمكان الجميل هذا؟ شنو من بداعة؟ سبحان الله سبحان الله الله سبحان الله الخالق سبحان الله الخالق.